سلامات بس خميلهم أنا سلامي إكزاوي مسكن كمين أنا كل سلام بيهم كل جزي خمزة مسكنكم ما جمرتا بيسالهونكم بالتعمير مسكن بيسالهونكم لا بيسالهونكم رأينا حدا رجع كتجركم لايك دلي لايك أيكفولينا لايك ناكوركم رأيو مغنيات لايك تقروا تلقم شري جورزيتي بنا لايك ناكوركم كيدو مالتي لما عن تخعب بزحكي زي التطيقكم دياقي قرن زي ملسكوا مغنياتو ياو أدو قداسي يخوني لي خمس كل جزيلو لكم حدا تيقتل خمس يفضوا يعني مالي أكلينا قد حدا نقر كتجرات ندل حدا أقداسي كملسوا للني حدا نقرني أنا أستعيو مجمرة نحتمال ما خطي من لسلكن ورس كابزنا مجمرات إياك كم لسلكن أوكي نا مجمرات إياك تعيو مجمرتا نا كارغو شاركيرا نيرنا زنا كارغو سي منيو أبي خليك يلكناني للأكوا كارياديو رياد كوينو نسرية زو للأخقاء عم الحمام كوينو زي للأخ احنا نسرية نيرنا كام نسرية مزي وسيدوا بزح بتلي تكون زوج زولا بصح سلالنا مزي وسيدونا ياو تدول كنال بتلي رياد للخن مزي كوس ده خلينا استايو زوزني شر الجبر الكن لخو عاوز فيسبوكو مبارك الكن فريند أيوكو أما كاو دولالو كاسل كلا خلنا تلكن أم كلا خلكني خليو لا البتلي رياد للخن مزي كوس ده الكن خليو كن زوج بزح لا تخوين بصحة سلالنا ما مالتيه أنا حدث إياك بزح كزلت أيكنا عليك نيكنا عليك ليك يلا الكلاني مبارك زي عمر حماميو دول كنالو ورحي ثلاثة سمونية أتيو مالتيو دس لك النورات أتيكن تلاقات خلا مالتيو عندنا قعزة دس لك أتيكن تسمر فيديو تسلا تقول له كيلوس كنداي تلكن كيلوش تشيرا اللي إحنا يوجن تقلال خندزي هند أيو تنانجنا يتخلى بزحت ياك أسئلة أي كناني خن تقلال لا أيتي غير مغنياتو كيلونا على كنيلوسنا كأيتي ياك استأيو واي فاي خم يخطي كما يخطتك أني أيو واي فاي لتقوم ولا أنا ما جمرتها ناورح إنيو ناس لستورح إنيو ناشدش تورح إنيو ناورحي كان داي لكن شحي سلستينيو شحي شوعتينيو أفعل لا إنيو أيو جن ناس لستورح لنيو ناشد شرح لني إذا أنا سلستورح كنت حلف أن خندي مخنا يفلت إذا ناشد شرح جن حموش شحي سلستميت إيو زناور حينا سلستور حينا شرح للا سيم كارد ويك شريحات وحوات جزء أمي كأمولي أم يوم لوخن إسا زقوف ناس عدوا لا تتمال أخنا لا إساس أقداسي ديال الكراني ولا سيم كارد لا موبايل كن أتيخن تتقومال تخلا إخن جن أنا أيام تاخي بتشا أنا اللي تقومال لجن أنا عمتي الملأ نعمت عسرت الشيء مالتي عسرت الشيء من إيمج مرامت إيه حد كوزي كوي قرارات إيديو ولا زنا ورح لي قرارات إيه ولا زنا سلست ورح لي قرارات إيه ولا زنا شتش ورح لجني قرارات إيه أبوز حساب سلرخوينا أنا قلنا عمتي التكا قنج أيو اللي هو الفاميلي مسلات بللو قلنا زنا عمت حميدة مثل كن سيم كاردنا وعلكا بسوم بزغن سوي بسوم اللي خاطو خمس تفطر حدنا زي سيم كارد قالت وهم إيه بو يوم نملخا سيم كارد توم اللي خون السلك أوزر توم إيه بو يوم نملخا متاك أجل عيطيو خي زانا عمت مالتي زانا ورحنا ناس السرح زانا شد الشرح جن متاك عيطيو خايم سيم كارد حدش جز مليئوم يملوخا ذاك أوفس تدلينا ديال بالكن سخن تدليكن تدليكن أنا قلني يبلي نعمتي التكم عاوزة سيم كارد يزال الداول لا سلكي حنت سيم كارد يعني أو أعمل أي اللي تكم مالتي ياو تردي كني بالحسب زحت واي فاي هم يختكمي وهم يختكمي بالكناني خلنا سالسة إياكي تايو عد متى خست الناس حدو بالكناني عد متى أي الناس حي أنا ممكن يحكي أنا بعد إياتي ياو أزني وقبض حجزي ناجرية جن أنا عندي بعد إياتي ممكن يحكي كل مولي اللي خنا كل أهلني اللي خنا أتيسي بديتك أتسللني أتي كل جزء إيه اللي نقرأكن بديتك أتسللني أتي مالتيو جن حد وساني عند 4 خوسنا بالكأتها كل نجاري أخلني الكأت خونكا يعني هلج أنا نجاري خوني متئلة تاي معد خلنا صح إجزامر مسكن مسؤول لخبت اللي تخونكا برجز بزح نجار جودلني عنديو جن زجودل اللي خونكا تحصل لك أسخا
ዘለለካ ኢኸና መስገን ክትነብር ዘለካና ኣነ ሓንቲ መዓልቲ ተናሲሐ ኣይፈልጢ እግዚኣብሔር መስገን እየ ዘለለኒ ናመስገንኩ ማለት እዩ ክብለክን ሓደ ነገር ስደት መሊኡ ኣይመልእ ከምዚ ኩሉ ግዜ ዝብለክንና ጭራሽ ኣነ ምንፀይ ተናሲሐ ኣይፈልጢ ማለት እዩ ራብዓይ ተኣዩ ትማሊ ሸርል ጎርኩ ነይሩ ፎታ ልሽወጥ ገለ በልክኽንና እሱ ኣበይ እዩ ኣበይ እዩ ዝብልክናኒ ማዕዳ ዓዲ እዩ ማዕዳ ዓዲ ትፈልጦ ወይ ከዓ ኣጉላዕ ኮይኑስ ንእሽተይ ውፅእ ዝበለ ናብ ሰብዓ ጠይቅክን ማንኛውም ሰብ ክጠይቆ ክነግረክን ይኽእል እዩ ግን እዛ ናብ ሰብዓ ካሬ ዘይኮነ ናብ ሰብዓ ረኪብካስ ትቕበሎ ዶ ሜትር 4 ካሬ እሳ እያ እሳ ስለዝኾነት ዓመድ ይመስልክን እሳ ስለዝኾነት እዛ ቦታ ተሰሪቶም እዮም ተረኪቦምዋ ግን ወዲያው ንስብክና ክሕልፍልክን ይኽእሉ እዮም ከዚ ኖርማል እዩ እኒኦ ማለት እዩ ግን ክትረኽባኒ ትደልያ ትገዝኦ ትደልያ ብመሰንጀር ረኸባኒ ሂወት ፀጋይ ኢልክን መሰንጀር ነይኒ ናብ ብመሰንጀር ረኸባኒ ታዩ ኸሊለ ኣለቑሒት ቅርሽስ ክንደይ ኣኽለና ይኾን መሻረፍ እስክንደይ ኣኽለና ይኾን ትላይክና ኣቑሒት ሓደ ኩሎም ዝግል ግዜ ዝብለክን እሱም ኩሉ ግዜ ስለለክን እየና ኣቑሒት እስኻትን ከም ምርጫኽን ቢያንስ እከለ ብዙሕ ኣነ ክባር ገዚአ እዩ ሙና ክባር ይኹን ክትገዛ ኣነ ርካሽ ገዚአ እዩ ሙና ርካሽ ይኹን ክትገዛ ምክንያቱ ዓቕምኽን ይኹን ክንዲ ዜና ኣኽላን እየን ናዚ ምክንያቱ ስለጅን እዮ ከዝወዶ ኤንጅ 32 እኒኦ 22 እኒኦ 43 እኒኦ 52 እኒኦ ኣፈላለየ ስለለለዎ እስካብ ስሳይ ገለ ይሓስ 5 ምናምን ስለለሎ ናትፍላትኹን ክለ መሻረፍ ካብ 100,000 ክኣኽለክን ይኽእል እዩ ግን ከዚ ኑሮ ንእሽተይ ክብር እናበለ ስለልኽድ ቢያንስ እስካብ 300 200 ዋላ ክኣኽለክን ይኽእል እዩ ግዴታ እስኻትን በዓልክን ይኹን ትውስኖ ትኽእላና ኩሉ ነገር ካብ ዝገበርካዮ እዩ ያን ያህል ለጨናንቕ ነገር አይልክኒ ብቻ እስኻትን ያኽለን እዩ ኢልክን ድር ትውስኖ እኾንክን እኹል እዩ ክብለክን ይደሊ ሕዋተይ ማዕረይ ያው ጥያቄ ክል መልሶ የክብል ተስፋ ይገብር ነይመለስክዎ ተሃሊክንለ ይቅርታ ኣብ ኮመንት ፀሓፋልኝና ክምልሰልክኒ ሕዋተይ ማዕረይ ብልኽኣልክዎ መጠን ፈሊጠዮ ወይ ክኢለዮ ማለት ዘይኮነስ ያው ንእሽተይ ቢያንስ ለኣኸትን ሓገዝ ይኾነክን እዩ ካብዚ ኣነ ተመክሮ ዝወሰድክዎ ልማን ኣክሊ ኩሉ ግዜ ለሕልፈልክንና ሕዋተይ ማዕረይ ትማኒ ንኽሪ ኩሉ ነገር ትሕግዛኒ ኣጀኺ ኣብ ጎንኺ ኢና ኢልክን ኮመንት ፅሕፋለይ በእውነት ብጣዕሚ እየ ለመስግንና ሕዋተይ ማዕረይ የغنيلك ክብለክን ይደሊ ኩሉ ነገር መልሶዮ ማለት ዘይኮነስ ዝለይ መለስ ክወለ ያው ቅድሚለ ፅሕፋለይ ተለኽን ሃምዝና ጎርኩ ክምልሰልክን እየና ኣብ ኮመንት ፀሓፋለይ ክብለክን ይደሊ